ايه اللي بعته يا حيوان ده على تليفوني؟ يا مدام انا ما بعتش حاجه. يعني ما بعتش حاجه؟ رقمك ده ولا مش رقمك؟ ثواني كده بعد اذنك. ايه ده؟ ايوه رقمي بس لما هو رقمك امال ايه؟ التليفون الحديث بيبعت لوحده دلوقتي ولا ايه بالظبط؟ والله العظيم يا مدام انا انا مش هخرب عارف بيتك ازاي. مدام اوزف كده، انا هخرب فهمت بيتك. سهل. حسن بيه اتفرج البيل اللي انت جايبه باعت لي ايه على التليفون؟ الحبيب الهيمان. استنى يا مدام انا ساكت لحد دلوقتي مش عايز اتكلم. استنى يا نادر، انا بحبك، انا ما اقدرش استغنى عنك، ما اقدرش اعيش من غيرك، انت قلبي، انت اللي انت بعته ده يا نادر. حسن بيه والله العظيم انا ما عارف الرساله دي جاتها ازاي. اللي بيعرف ازلك دول ده يا نادر، انت عارف الرساله اللي بعتها لاختي دي؟ انت بتخوني يا نادر؟ والله العظيم ما حصل. يحب هنا. استنى بقول لك، يا حسن بيه دي الثقه اللي انا اديتها لك يا نادر ومسكك الامن بتاع العماره، في الاخر تخوني انا يا نادر؟ والله العظيم يا حسن بيه انا عمري في حياتي ما اقدر اعمل حاجه كده معاه. ده انا جايبك من الصعيد يا نادر وبقول